كلمات الشاعر زلزال الشاعر عبد الله بن حمدان بن مطر، مهداه للسجين حمدان بن مطر، على العود بركات مبارك الحياني مع تحيات عبد الله محمد مطر وحمد الحسن عبيد والباجين مالهم. يا ليتي مثلك يا ابو فيصل على الدنيا ملايين، يا فارجا عن جميع الناس يا اساس الرجال، معروف يا بن مطر مشهور في كل العناوين، طيزك انسان يا مرسيك ما ترسل جبالي. الله يفجاك من أجدانك ومن كل المعادن، يا تاج رأسي ومعدن ضيقي يا والله غالي، طوال غيابك عن القلب المع ناس 6 سنين، والله وربي قايل 10 غير الطوالي. بصاص عليك الردية جعلها بطعن السكاكين، يحاسبك كل السعادة معه في كل الليالي، ما يدري ان الزمان يدور واوقاته تشين، ما يدري ان الزمان فيه مر في حالي. أطلبك يا الله يا خالق لك إنسان من طين تحل شجنة، وكل الهم عن قلبه يزال، تفرح به ربوعه صدقانه وكل المعاني، اللي بعدها الدمع في عيونه داين زاني. عاش ابو مبارك.